وعلى الخير والف مبروك شباب، زهورة ناجحة. وهاي راح نخلي لكم الشهادة، طبعا هي مصورتها، انا كنت بالدوام والله ما قدرنا نشوفكم الشهادة هيك. العنتين موديتها عود مصورت لي اياها، مصورتها ما طالعة على الاسماء، بس هي الدرجات موجودة كلهن مبينات. بابا بابا. اي فالف مبروك، وان شاء الله يا رب نشوف شنو دكتورة درجاتها كلش حلوة. بابا انا اصير معلمة. ان شاء الله بابا، ان شاء الله تصيرين معلمة. وانت شو تصيرين؟ دكتورة. ان شاء الله. شباب هاي درجاتها شوفوها، وين الدرجات؟ لا شوفوها. شوفوها. وطبعا عندها بس بالانجليزي 67، باقيات درجاتها عالية. عالية. ايش وقت يكرمون التكريم؟ لا ثلاثاء لا خميس. تكريم مال ماخذه 95 بالرياضيات، ينطونها هي الاولى يمكن على بالرياضيات، انت من الاوائل بالرياضيات بدرجاتها. وهسه شنو ها عنه هني مال روضة، طبعا ما داومت شباب، اقول لكم عنه ما جاي تداوم روضة. وعارفه الروضة؟ لا البارحة داومت. والله داومت بس يوم واحد، هاي من بدت المدرسة لي هسه. اي والله بس يوم واحد. مو صدق؟